الجمهور. نرجعوا مع عصام، نرجعوا مع بيج ديل بوانتي ان ويسرى اللي باش تكمل تفهمنا كيفاش نجموا نربحوا الفلوس ونعملوا لي زافير مع سيت بيج ديل بوانتي ان. اتوا يسرى. فوالا لي زافير احنا وين وصلنا اللي انا قيدت في السيت الساعه وعملت جاشات وبعد مشيت خلصت عند لي بوين فونت تاع بيج ديل. ذكرنا اسماء لي بوين فونت تاع بيج ديل وين موجودين، هما 4. اي وين موجودين؟ عندنا في مون بليزير، عندنا في شامبيون لافايت، عندنا في سهلول وعندنا في سليم سنتر. عندكم في سليم سنتر، معناها بيج ديل يغطي تونس ويغطي سوسه. دونك انا مشيت خلصت في واحد من لي بوين فونت بيج ديل، يا اما نخلص اسبيس ولا نجم نخلص شيك زاد ولا بار شيك سور دو فوا زاد فما سور كيلكو ديل. نجمو نخلصوا باغ شيك ساشون كو فما اوفر حلوه برشا نتاع بيج ديل نعرفش كي ريتو هذايا تخص نساء. فما حمام معناها سوان وبوتي وبروشينغ وبيديكور ومانيكور اقل من 30 دينار اللي هو يتسمى افار حلو برشا، وهذا نشوفوه برشا يدور في فيسبوك الايامات هذوما. باهي اسمع دونك انا خلصت ومن بعد الكوبون هذايا دونك باش نمشي بيه نستنفع بالحمام نتاعي. فما زوز حلول، فما اللي انا دونك نكون انانيه دونك نحب نعمل انا الحمام نمشي على روحي نشيخ على روحي، ولا انا نحب نعمل كادو لامي مثلا في عيد الامهات نعطيها الكاد نعطيها الكوبون وتمشي هي تستنفع بيه. هذا نجموا نعملوه مع بيج ديل بيان سور سون بروبليم. فوالا معناها الكوبون ماهوش نوميناتيف، نجم انا نشريه ونهديه لحد اخر. بيان سور. باهي انا عندي سؤال، قداش عندي وقت باش نجم نستنفع باللوفر نتاعي؟ Donc en fait ça dépend du deal, ça تقعد 2 mois, ça تقعد 1 mois. انتيو سيرفيس اللي نعطيوها احنا. والمده هذيا اسكو تكلموني بالتليفون تقولوا لي راهو فما شهرين ولا تبعثوا لي ميل ولا كيفاش؟ بيان سور نبعثوا لك ميل ونكلموك بار تليفون نذكروك اللي راهو الفاليديتي نتاع الديل نتاعك قداش مازال لها. فوالا سي سا. داكوردو. باهي معناها باش نفسروا للعباد يا جماعه اذا كان تحبوا افاريات ابتي بري تمشيو وتقيدوا في السيت bigdeal.com.tn وبعد ما تقيدوا عندكم الامكانيه باش تخلصوا بالانترنت بالاي دينار يا اما بالكارته ولا بالاي دينار، والا امكانيه تمشيو لنقاط البيع نتاع bigdeal.tn تخلصوا غاديكا وتاخذوا الكوبون نتاعكم ومن بعد تجموا تستنفعوا به انتوما ولا تهديوها لصحابكم. سامحني فما زاد اون اوتر بروبوزيسيون. تنجم ليفريزون ا دوميسيل معناها يجي لان دي كورسيي اللي باغ اكزومبل ما تحبش تخلص بالكارت وما تحبش تو ديبلاس دونك تسنى يجيك لان دي كورسيي نتاعنا بايمون على ليفريزون. دونك وقت اللي هو يوصلك كسوا في الخدمه ولا في الدار دونك انت تعمل بايمون تاعك على ليفريزون يمد لك هو الكوبون تاعك. وبيان سور فما لي فري نتاع ديبلاسمون بيان سور فوالا اللي هما 3000 فرنك هكاك 4000 هكاك في الزون هذيك. باهي انا عندي سؤال لعصام، يا سؤال كيفاش شنو هي الغوسيت ماجيك يا عصام باش نجموا نعملوا باش نجموا ناخذوا لي بري هذوما معناها حمام اقل من 30 دينار كيفاش انتم تنجموا تنيغوسيو الافاريات هذوما؟ باهي انا هاني باش نجاوبك على سؤال بازرك بينك وبين روحك سالته. انا باش نمشي نعمل فورفي حمام وسوان دو فيزاج ودي مان ودي بي وندرا شنو وكل شيء 29 دينار او ليو 240 باز. فما حكايه افكتيفمون فما حتى شيء. باهي يسرى احنا هاو باش ناخذوا الحكايه من كوتي واحد اخر. او سيبوزون انت يسرى حليت نوفو سونتر دو بوتي صرفت 150 مليون في الماتريال وفي الديكور وفي كل شيء وكم تو تونيزيان كي سو ريسبكت ما خممت في حتى فرانك باش تخليه الكوميونيكاسيون تاعك هكا ولا اي معامله على البوشاوري. فوالا صحيح تبان البوشاوري هما احنا. دونك احنا فايت شنو باش نجيو نقولوا لك؟ باش نجيو نقولوا لك اليوم في عود باش تمشي تصرف انت كومباني فلاير وكومباني بوبليسيتي على اي اف ام تكلف لك برشا فلوس وكومباني حتى في اف ام عندنا افاريات يا لا نفدلك. دونك ان فيت للعباد اللي بالحق معناها ما قعد لهمش فلوس باش يصرفوا على الكوميونيكاسيون اليوم c'est simple à travers Big Deal avec un manque à gagner على البرودوي اللي تبيع فيه. دونك في عوض باش تبيعها انت ب 150 دينار اليوم باش تطيح في السوم نتاعك بور اتيري كليونات جدد باش يجيو بحذاك. فوالا معناها انت عصام بيج ديل تمشي للسيد اللي حل حمام هذا ولا سونتر دو بوتي تقول له انا جو تو غارونتي نضمن لك الشهرين هذوما 20 كليون. فوالا قداش تعطيني سوق؟ فوالا بالضبط. فوالا دونك لي كوميرسون اللي عندهم افاريات يسمعوا فينا يجموا يتصلوا بيج ديل وكان يحبوا يعملوا هكايا بروموسيون صغيره
ويجيبوا برشا كليونات الحوانت نتاعهم دونك يجموا يعملوا البروموسيون هذايا مع بيك ديل اما لافونتاج اللي هما يستنفعوا بالكوميونيتي كبيره نتاع بيك ديل كان تعطينا شويه دي شيفر قداش من فيزيتور قداش من ممبر يا عصام دونك en fait Big Deal c'est 160 000 fans à la Facebook. Ouais. C'est plus que 80 000 inscrits. C'est plus de 10 000 visites par jour. C'est plus de 1800 coupons chaque mois les TBA. C'est plus de 1 800 000 dinars de chiffre d'affaires généré pour les partenaires internes. Donc voilà. افاريات بي عصام كان تعطينا لمحه على المود دو بايمون تاع بيك ديل شنو اللي ماشي اكثر الخلاص على الانترنت ولا الخلاص غيرمون في نقطه البيع بي دونك باش نرجع بيك شويه هيستوريكمون وقت اللي بدينا براتيكمون 80% من العباد تحب تخلص اون اسبيس و20% يخلصوا ما بين دينار وكارت بانكير اي سا سكومبرون خاطر العباد مازالت ما عندهاش فينا الثقه ما يعرفوناش ما جربوناش اكسيتيرا اليوم on est pratiquement à 60-40 60% من العباد تخلص en espèces ولا par chèque pour différentes raisons وربحنا 20% de plus نتاع العباد اللي خلصت المره الاولى en espèces ومن بعد جرب الكارت et c'est un marché وجرب المره الثالثه il n'a pas trouvé de problème donc اليوم on est à 40% من العباد qui payent en ligne et 60% qui payent avec les autres moyens. Voilà الغومونتي هذيا معناها اكثر عباد ولاو يمشيو على الانترنت نشوفوها حتى احنا في المهرجانات نتاعنا كنتذكروا مهرجان قرطاج ولا فيستيفال دو جاز مهرجان قرطاج تساكر تبيعوا بصفه غريبه بصفه كبيره ياسر على الانترنت وهذا هما قالوه المنظمين نتاع المهرجان التونسي ولات عنده ثقه في الانترنت على خاطر ولا يفهم اللي في الانترنت يجم يخلص اون سيكوريتي ولا ولات عنده الثقافه هذه به عصام شنو المستقبل نتاع بيك ديل اسكو باش نشوفوا نهار اخر بيك ديل في صفاقس وفي الجنوب ان شاء الله اسكو باش نشوفوا بيك ديل على البورتابل ابليكاسيون موبيل احكي لنا دونك ان فيت اللي قلت الكل دونك الحاجه اللي باش تجي بيانتو دونك سي لابليكاسيون موبيل اندرويد اكزاكتومون من بعد ان شاء الله الايفون من بعد اون كونت سانستالي في الكابون وفي صفاقس كوم بروميير ايتاب في صفاقس ظهر لي باش تلقاو صعوبه شوي لا بالعكس تعرفش علاش كل شيء رخيص في صفاقس معنا حماد برباش يقول لك الحكايه في فهم صفاقسيه كل شيء رخيص في صفاقس باش طيح انت على لي كوميرسون صفاقسيه معناها مانيش باش نطيح عليهم بالعكس انا باش نجي نعاونهم صفاقسي يشري كان عند صفاقسي افكتيفمون لين الخساره احنا ما باش نعملوا بيك وانت مهدي انت صفاقسي ولا لا انا مهدي نجي يصيفوا بحذانا اون بليس دونك لين الخساره انا باش نسالك عصام توا لابليكاسيون موبيل هي بيد الكونسيبت تاع انترنت باش نلقى في الموبيل معناها انا نجم نشري الديل على الموبيل اكسيتيرا بالضبط نفس الباركور اسهل برشا دونك بلوس معناها سامبليفي على الاخر على الموبيل اون بلوس سا تو بيرمي اذا كانك ما كونكتيتش خاطر احنا اليوم المشكل اللي الناس الكل اللي يكلموا فينا ويبعثوا لنا دي ميل تي انا قعدت 48 اور ما كونكتيتش فاتتني الاوفر اللي عندي شهر نستنى فيها دونك اليوم بالابليكاسيون موبيل ما عادش تفوتك حتى اوفر على خاطر اشاك فوا وين عندنا اوفر جديده باش تجيك النوتيفيكاسيون تقول لك راهو فوالا الاوفر هذه اللي انت فوزيت انتريسي بها راهي اللي توا سور بيك ديل جوست تنزل على البوطون تشريها هي البرشا يعطيك الصحة يسرى يعطيك الصحة عصام يظهر لي فهمنا مليح كيفاش نجموا بروفيت من السيت بيك ديل .tn انتم اللي تسمعوا فينا كان ما عندكم اي سؤال اي حاجة مازلتم ما فهمتوهاش تنجموا تخليوا كومنتير تاعكم على سواء لا باج شنو هي الامور في الفيسبوك سواء لا باج بيك ديل .tn على فيسبوك ونحن نجاوبوكم